السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا ومرحبا بكم في الفيديو الثاني والأربعين من دورة أساسيات لغة البرمجة بايثون، وهنستكمل مع بعض باقي أنواع الأوبريتورز. في الفيديو ده بإذن الله نتعرف على نوع جديد من أنواع الأوبريتورز الموجودة في البايثون، والأوبريتورز اللي احنا هنتعامل معها في خلال هذا الفيديو هي اسمها Identity Operators، أي معاملات المطابقة. أول سؤال ممكن نسأله ونجاوب عليه، إيه هي معاملات التطابق دي؟ معاملات التطابق هما معاملين اتنين وهما عبارة عن is و is not. السؤال الثاني، النتيجة هتكون إيه من استخدام معاملات التطابق؟ النتيجة هتكون يا إما true يا إما false. والسؤال الثالث، إزاي هستخدم المعاملات دي؟ هنشوف مع بعض المثال التالي. عرفت متغير وسميته x وألحقت له القيمة 22، وعرفت متغير آخر وسميته y وخليته يكون نسخة متطابقة من الإكس. محتاجين بس نعرف حاجة مهمة، وهي إن كل قيمة لمتغير هي في الأساس عبارة عن كائن، والكائن ده بيكون ليه مرجع في الذاكرة. فلو شفنا مع بعض الشريحة التالية هنلاقي إن القيمة 22 هي كائن من الكلاس اللي اسمه int، اللي هو اختصار إلى الانتجر، وتم حجز المرجع التالي في الذاكرة للرقم 22 وهو 9079680. خلونا بقى نشوف ازاي نستخدم معاملات المطابقة أو معامل المطابقة. زي ما هو واضح أمامنا دلوقتي، لو حاولت استخدم الانتراكتيف مود وهبدأ أتحقق وأشوف هل الإكس هي فعلا 22 ولا لأ، هلاقي النتيجة هتكون true. ولو حاولت أتحقق وأشوف هل الإكس هي نفس الواي، هلاقي أيضا إن النتيجة true. ولو حاولت أتحقق وأشوف هل الإكس ما بتكونش الواي باستخدام المعامل اللي هو is not، هلاقي النتيجة بتكون false. في واحد دلوقتي بيقول ما أنا ممكن أستخدم معامل المقارنة اللي هو equal to و not equal to بدل is is not. هقوله كلامك صحيح، ولكن بشرط إنك تكون عارف الفرق في الاستخدام بين معامل المقارنة ومعامل المطابقة. لو طبقت معاكم المثال السابق وحاولت أتحقق من الإكس هل هي بتساوي 22 أو بتساوي الواي، هلاقي النتيجة هتكون true. ولو حاولت أتحقق أن الإكس لا تساوي الواي هلاقي النتيجة هتكون false. كده كلام سليم، بس هنا لازم أعرفك الفارق بين معامل المقارنة اللي هو equal to أو not equal to بيتحقق من القيمة فقط، أما معامل المطابقة اللي هو is أو is not بيتحقق من القيمة ومرجع الكائن في الذاكرة. فلو وجدهم متطابقين بتكون النتيجة true، ولو غير متطابقين فبتكون النتيجة false. وهتلاقي الكلام اللي أنا قلته دلوقتي لو استخدمت فيه معامل المقارنة أو معامل المطابقة هيكون متطابق، وهيكون في تشابه كبير بينهم مع الأرقام بين -5 و256. في حد دلوقتي بيقول الكلام اللي انت بتقوله كلام جميل جدا، ولكن احنا عايزين نشوف مثال عملي لكيفية توظيف معاملات المطابقة في برنامج صغير، وعايزين نعرف معلومات أكتر أيضا على ال Identity Operators. هقول له حاضر. هنشوف مع بعض دلوقتي المثال التالي. فتحت باي تشارم دلوقتي، وحاليا أنا على السكريبتنج مود، وفاتح أيضا عندي الانتراكتيف مود في تبويبة أخرى. عايز أشوف تطبيق عملي لكيفية استخدام ال Identity Operators. فعلى سبيل المثال هعتبر دلوقتي إن في يوزر نيم، وأنا حابب أتحقق إن اليوزر نيم ده أول شيء إن هو يكون من الكلاس اللي نوعه string. بعد كده هبدأ أشوف اليوزر نيم ده هل هو أرقام ولا لأ. إذا كان أرقام فمش هقبله، إذا كان string وفي نفس الوقت إن هو مش أرقام فهبدأ أعمل عليه عملية معالجة، بحيث إن هو لو فيه أي حروف كبيرة يحولها إلى حروف صغيرة، وإذا في أي فراغات في البداية أو في النهاية هيقوم بعملية حذف لهذه الفراغات. فأنا دلوقتي هعرف متغير وأسميه وليكن يوزر نيم، واليوزر نيم هيكون عبارة عن input. هقول هنا enter your user name. هبدأ دلوقتي أقوم بعملية التحقق وأقول if type of username is str نسبة للكلاس اللي اسمه string. إذا هو string فالمفروض إن احنا نعمل إيه؟ إذا هو string بالفعل فأنا هقوم دلوقتي بحذف المسافات اللي ممكن المستخدم يقوم بإدخالها في البداية أو النهاية، ويقوم بتحويل حالة الأحرف من uppercase إلى lowercase.
ده في حال انه كتب حرف كبير اثناء كتابته لليوزر نيم الخاص بي. فانا دلوقتي هقول اليوزر نيم، هبدأ دلوقتي اعمل له strip، وايضا هبدأ اعمل له lower، واخزن الكلام ده داخل متغير هسميه username_1 على سبيل المثال، واطبع اليوزر نيم، فاطبع رسالة welcome username بس username 1. إذا شغلت البرنامج تبعي دلوقتي وهبدأ دلوقتي أدخل اليوزر نيم الخاص بيا، وليكن هيكون في حرف كبير في البداية كده، وكتبت أحمد بهذا الشكل، واضغط انتر، هلاقي قال لي welcome أحمد وحول لي حالة الأحرف إلى lower case. هشغل تاني البرنامج، وهنا أكتب مسافات في البداية كده، وبعد كده أقول على سبيل المثال عمر، ومسافات أخرى بهذا الشكل، واضغط انتر، هلاقيه قال لي welcome عمر، وحذف المسافات اللي في البداية والنهاية، وخلى حالة الأحرف تكون lower case. مضبوط. طيب دلوقتي أنا لو حاولت مرة تانية أشغل البرنامج وأقول 1 2 3 4 5 6 وضغطت انتر، قال لي welcome 1 2 3 4 5 6. لا، أنا مش عايز إن اليوزر نيم يكون فيه أرقام، فهنا هقوم بعملية تحقق أخرى داخل الإف الأساسية. هقول دلوقتي if اليوزر نيم dot is decimal، إيه اللي هيحصل؟ هقول له print invalid username، else إذا كان decimal فهيطبع رسالة اسمها invalid username، أو إنه هيقوم باتباع التعليمات التالية. فهيعمل دلوقتي strip لليوزر نيم من اليمين واليسار، ويقوم بتحويل حالة الأحرف إلى lower case، ويطبع لي الرسالة اللي اسمها welcome لليوزر نيم 1. هشغل مرة تانية البرنامج وهقول دلوقتي 1 2 3 4 5 6 وضغطت انتر، قال لي invalid user name. مرة تانية شغل البرنامج واكتب مثلا محمد، ضغطت انتر، قال لي welcome محمد. كده البرنامج شغال معايا بدون اي مشاكل. هشغله للمرة الاخيرة واقول على سبيل المثال مسافة كده علي، وضغط انتر، قال لي ويلكم علي. كده احنا عرفنا ازاي نوظف الايدنتيتي اوبريتور اللي هو الاز داخل برنامج بسيط. عايزين نتعرف بقى دلوقتي على اشياء اخرى للايدنتيتي اوبريتورز وحالات، وايه الفارق بينها وبين الكومباريزون اوبريتور بشكل فعلي، ويعرفنا عن الايدنتيتي اوبريتورز بشكل اكثر تعمقا، لان كده احنا يعتبر خلاص فهمنا ايه اللي هي الايدنتيتي اوبريتور، لكن انا عايز اعرف تفاصيل أكثر عنها. هبدأ دلوقتي أنتقل إلى الانتراكتيف مود اللي هو موجود في التبويبة التانية عندي دي. أنا فرغت بس الشاشة عشان ما يكونش فيها أي زحمة. هبدأ أعرف متغير هسميه X، والمتغير ده هلحق له قيمة 100، وأعرف متغير آخر وسميه Y، والمتغير ده أيضا هلحق له قيمة 100. لو أنا قلت دلوقتي عايز أقارن بين الX والY من حيث المساواة، فهقول دلوقتي X equal to Y، هيقول لي true. طيب تعالوا نتحقق بيها باستخدام الايدنتيتي اوبريتور اللي هو is. هقول x is y، ايضا هتكون النتيجة عندي true. طيب تعالوا نجرب مثال اخر. لو انا قلت a equal بايثون، واعرف متغير اخر هسميه b، وهيكون ايضا قيمته بايثون. دلوقتي هعمل المقارنات بين a والb. هقول a equal to b، هلاقي النتيجة عندي true. طيب a is b، ايضا النتيجة عندي هتكون true. طيب ايه المشكلة؟ طب ما انا ممكن بقى دلوقتي استخدم equal to بدل is، او ممكن استخدم اللي هي not equal to بدل is not. الكلام سليم حتى الان. تعالوا بقى نشوف دلوقتي لو حاولنا ان احنا نطور في العملية. هقول دلوقتي هعرف متغير جديد هسميه x، وهيكون القيمة بتاعته ولتكن 290، وأعرف متغير آخر وسميه الواي، والقيمة بتاعته أيضا هتكون 290. تعالوا نقارن بمعامل المقارنة اللي هو equal to. هقول x equal to y، النتيجة هتكون true. نستخدم بقى دلوقتي معامل المطابقة، فهقول دلوقتي x is y، قال لي النتيجة false. هنا بقى في مشكلة. ليه الاكس لما انا قلت 290 تختلف عن الواي اللي هي 290؟ هنا نرجع مباشرة الى
التعرف على الاي دي، الايدنتيتي الخاص بالاوبجكت ده. هقول دلوقتي الاي دي الخاص بالاكس كام؟ هلاقي هو ده الاي دي الخاص بالاكس. طب الاي دي الخاص بالواي كام؟ هلاقي هو ده الاي دي الخاص بالواي. لو انا لاحظت هلاقي ان الاي دي ده مختلف عن الاي دي ده، فاذا عمليه التطابق مش موحده حاليا، فالنتيجه لازم تطلع false. ولو حاولت اشوف على سبيل المثال الاي والبي، هنشوف الاي دي الخاص بيهم ليه طلع اصلا ان الاي متطابق مع البي. هقول دلوقتي الاي دي الخاص بالاي هلاقي هي دي القيمه الخاصه بيه. طيب الاي دي الخاص بالبي هلاقي ايضا القيمه دي الخاصه بيه، فهنلاقي ان في تطابق بين الاي دي ده والاي دي ده. هناخد مثال اخر. ايه هو المثال ده؟ هفرغ الشاشه بس كده وهعرف متغير جديد وليكن ايضا هسميه اكس، والاكس المره دي هلحق لها القيمه I love Python، وهعرف متغير اخر واسميه y والقيمه بتاعته ايضا هتكون I love Python. تعالوا نقارن بين الاكس والواي. هقول x equal to y هتكون النتيجة true. طيب الاكس is y قال لي false، مع ان الاتنين نفس الكتابة ونفس الاحرف، ولكن ايه اللي حصل؟ تعالوا نقارن بين الاي دي. هقول الاي دي للاكس عبارة عن ايه؟ هو ده. طيب الاي دي للواي عبارة عن ايه؟ هو ده. هل في تطابق؟ لا مفيش تطابق. طيب ايه اللي حصل حرفيا؟ البايثون لما بيتعامل مع السلاسل النصية الطويلة اللي هي مش عبارة عن كلمة واحدة، ايه اللي بيحصل ليها؟ بيحصل لها عملية كاشنج ويقوم بتخزينها في الذاكرة كأوبجكت جديد. ده بشكل بسيط اللي بيحصل وراء الكواليس. هقول الاكس equal my name is أحمد، وهعرف الواي واقول الواي دي هي عبارة عن الاكس، وابدأ دلوقتي اعمل عمليات المقارنة. هقول هل الاكس equal to الواي؟ هيقول لي true. طيب الاكس is الواي؟ هلاقي النتيجة ايضا true. طب ليه ما حصلش نفس اللي حصل فوق مع الاكس والواي في I love Python؟ لان هنا انا اخدت نسخة من الكائن واخدت النسخ ده بنفس التطابق اللي موجود في الذاكرة، فكانت النتيجة عندي true باستخدام الكومباريزون اوبريتور اللي هو اسمه equal to او الايدنتيتي اوبريتور اللي هو is. فلذلك العملية كانت متطابقة في هذا الوضع. طبعا بالنسبة للis not العملية سهلة جدا وما فيهاش اي مشاكل. لو انا قلت دلوقتي الاكس is not y هيقول لي طبعا false لأنهم متطابقين في هذه الحالة. ولو أنا قلت دلوقتي ال x not equal لل y أيضا النتيجة هتكون false لأنهم بيساووا بعض في القيمة الخاصة بيهم. آخر حاجة علشان ما اطولش بقى مدة الفيديو، أنا عندي دلوقتي الوضع اللي أنا فيه دلوقتي اسمه interactive mode، وعندي الوضع اللي أنا كنت شغال عليه من شوية وده اسمه السكريبتنج مود. إيه الفرق بينهم؟ أنا هنفذ دلوقتي مثال بين الاتنين. المثال هروح أنفذه الأول في الانتراكتيف مود. هفرغ الشاشة وهقول دلوقتي كالتالي. هقول ال x equal I love Python وال y equal I love Python. لو أنا قلت دلوقتي هل ال x equal to ال y؟ قال لي true. طيب هل ال x is ال y؟ هيقول لي false. تعالوا نجرب نفس دي بالضبط مع السكريبتنج مود ونشوف ايه الفارق بينهم. أول شيء هخلي الأكواد دي كلها كتعليق علشان ما يتمش تنفيذها، وكذلك السطر ده أيضا هخليه كتعليق. هبدأ دلوقتي أعرف المتغير اللي اسمه x، والإكس ده هلحق له القيمة اللي هي هتكون I love Python، وهعرف متغير آخر اسمه y وهيكون بنفس القيمة. هنا بس هبدل الإكس دي أخليها إلى y. ممتاز. هبدأ دلوقتي أقول print الإكس equal للواي، ومرة تانية هاخد دي وهقول هل الاكس is الواي، واشغل البرنامج تبعي واشوف. قال لي هنا الاكس في الحالة الأولى اللي هي print x equal to y قال لي true، وprint x is y قال لي أيضا true. طيب ليه هنا اعتبرها انها false وليه هنا اعتبرها انها true؟ بشكل بسيط جدا هنا اعتبرها انها false لان الانتراكتيف مود بيتعامل مع كل سطر على حدة كأنه object منفصل تماما.
لكن هنا اللي بيحصل في السكريبتنج مود ان دلوقتي لما بيجي بيشوف سلسلة نصية عندي دي عبارة عن كائن نوعه string. الكائن ده بيتم حفظه في الذاكرة مباشرة، فلما بيروح ويشوف نفس القيمة مرة تانية ما بيقومش باستبدالها. ليه؟ لأنها موجودة، وده بيوفر في استهلاك الذاكرة. طيب تعالوا نشوف كده ونتحقق هل الاي دي الخاص بالاكس هو الاي دي الخاص بالواي ولا لا. هقول print لمين؟ للاي دي الخاص بالاكس، ومرة تانية هقول print للاي دي الخاص بالواي، ونشوف ايضا هل في تطابق بينهم ولا لا. لو انا شغلت البرنامج هلاقي ان في هنا تطابق بين الاي دي الخاص بالاكس والاي دي الخاص بالواي، وهو ده الفارق بين الانتراكتيف مود وبالنسبة للسكريبتنج مود. هتوقف في هذا الفيديو لحد كده بإذن الله، ويا رب يكون الشرح واضح ومفهوش أي مشاكل، وبإذن الله نلتقي الفيديو القادم مع نوع آخر من أنواع المعاملات الموجودة في البايثون. شكرا لحضراتكم.